اهلا بيكم في حلقه جديده. انا تامر والنهارده هنتكلم عن احدث اصدارات ريلمي في السوق المصري C25 واي، ونعرف واي هم منزلين C25 واي وقبلها كان في C25S وقبلها كان في C25 العادي. فخلينا نعرف كده ليه هم عاملين انتاجات كتير من ال C25 ده، غير ان السي نفسه في منه حاجات تانية كتير قوي، C18 و C11 وكل الارقام يعني موجوده. ايه الفروق اللي ما بين ده واللي قبله، وليه هو نازل تحت ال 3000 جنيه، وهل هو حلو فعلا في الجيمنج زي ما ناس كتير بتتكلم عنه؟ ده لسه نازل من ايام قليله جدا، فتعالوا نعمل انبوكسنج ونشوف محتويات العلبه. شويه سسبنس كده في البدايه. والنسخه دي اللي هي 64 جيجا دي بيجي معاها سماعات هديه. السماعات اسمها ريلمي بادز نيو 2. اسم طويل قوي النهارده، الاسامي كتير يعني C25 واي، ريلمي بادز 2 نيو او نيو 2 يعني. على العموم هيجي لها الدور، وتعالوا نبدا بالانبوكسنج. نشوف محتويات العلبه، كتالوجات، مفتاح السيم كارد، التليفون. بص عليه، ده الشاحن السريع اللي بقوه 18 واط، مايكرو يو اس بي، كابل مايكرو يو اس بي في 2021. اعتقد ان دي حاجه قديمه قوي يا ريلمي. ده التي 25 واي. طيب، هي اول حاجه لفتت نظري في التليفون هي الخلفيه بتاعته شيك قوي بصراحه. في زي شرط كده طويله، ستيتشز كده بالطول في التليفون، مطولاه مدياله شياكه مع الشكل الفينجر برينت اللي اعتقد ان اغلب الناس في العالم بتفضلها وبتحبها جدا، وانا واحد منهم، الا انها بقت قديمه جدا. يعني هي حاجه حلوه لطيفه سريعه، وفي الغالب ما بتعلقش الفينجر برينت اللي بتبقى في الحته دي. السي 25 واي بيجي بنسختين، نسخه 64 جيجا والنسخه الثانيه 128 جيجا ب 4 جيجا رام. والمميز في التليفون ده ان البروسيسور اللي فيه اسمه يوني اس او سي تي 618. هو طويل برضو اسم البروسيسور، زيه زي التليفون، زي اسم السماعات، يعني حاجات كتيره قوي طويله قوي. بس البروسيسور ده قوي جدا، اقوى من الجي 70 وبينافس الجي 80 والجي 88 كمان. كتير من الجيمرز هيحبوا التليفون ده جدا. البروسيسور مخليه قوي جدا في الاستخدام، ولو انت بتلعب ببجي مش هتلاقيها بتقطع خالص عليه، حتى لو عليت الكواليتي مفيش مشكله خالص. تليفون بروسيسور قوي جدا يستحمل. الشاشه كمان حجمها كويس، 6.5 انش. اعتقد انها مساحه كويسه جدا في الحته بتاعت الجيمز. اعتقد ان كل الجيمرز هيبقوا مبسوطين بالتليفون وهم بيلعبوا، باستثناء السماعه اللي اعتقد انها هتبقى مشكله شويه. لو انت ايدك بتسرح وايدك بتيجي على الحته دي، فايدك هتداري على السماعه اللي موجوده في الحته دي، فالصوت هيبقى وحش. فاعتقد كمان لو انت بتتفرج على فيديوز، هو برضو في الحته دي تحت. بص، طول ما انت ماسك التليفون هو دايما ايدك في الحته اللي في الظهر مغطيه على السماعه. وعايز اقول لكم دمها تقيل. الشاشه في الجهاز ده بتيجي 6.5 انش، شاشه محترمه جدا، شاشه كبيره. السطوع بتاعها مش وحش، 480 نتس، لكن الكواليتي بتاعها ضعيف شويه، 720. لكن في الفئه السعريه دي برضو انا مش شايف ان في مشكله. بس بنصح الناس ان هي دايما لو انت في الشارع ما تشغلش الاوتوماتيك، وعلي البرايتنس على قد ما تقدر عشان تقدر تشوف درجه سطوع كويسه جدا. لو انت جايب التليفون ده فانت اكيد عامل ابجريد، او بتستخدم التليفون ده كتليفون تاني غير تليفونك الاساسي. فلو انت عامل ابجريد جاي من تليفون في فئه سعريه اقل، او تليفون اقل من ده، او تليفون اقدم، فاعتقد ان انت هتبقى مبسوط بيه جدا. والشاشه شاشه محترمه جدا، لكن اللي قديم شويه النوتش بتاع الكاميرا السيلفي زي ما انتم شايفين. نسبة حجم الشاشة للتليفون تقريبا 89%، مش حاجة وحشة خالص. على فكرة في تليفونات في نفس الفئة السعرية بيدوك شاشة وكواليتي أعلى من كده وأفضل من كده. نخش بقى على الكاميرات، وحاجة من أحلى الحاجات اللي موجودة في التليفون ده، 50 ميجا بكسل للكاميرا الأولانية وفتحة عدسة 1.8، والكاميرا الثانية بتيجي ماكرو، والكاميرا الثالثة بتيجي أبيض وأسود. وعايز أقول لكم إن التليفون ده هيفاجئكم وأنتوا بتصوروا بيه جدا. مش هتستخدم نظام ال 50 ميجا بكسل طول الوقت، وحتى لو استخدمته مش هيفرق قوي، لكن هي الكاميرا بتاعته قويه جدا بره البيت. واللي عايز افاجئكم بيه كمان انه نظام النايت مود فيه قوي جدا على الفئه السعريه دي. التليفون ده للناس اللي بتحب التصوير هتستمتع بيه جدا. يبقى كده قلنا ان الجيمرز هيتبسطوا بيه، واللي بيحبوا يصوروا كمان هيتبسطوا بيه. وفي ميزه ثالثه مهمه كمان في التليفون ده، وهي البطاريه.
البطاريه 5000 ملي امبير، واعتقد انها بطاريه محترمه جدا. في ناس كتير كان نفسها في 6000 ملي امبير، بس دي كانت حاجه نادره ما بتنزلش في كل تليفونات ريلمي ولا حتى في الفئه دي. انا شايف البطاريه كويسه جدا. هم كمان منزلين تشالنج على الويب سايت بتاعهم او تحدي، بيقولوا ان البطاريه تقدر تقعد معاك لغايه 48 يوم ستاند باي. بعيدا عن ان اسم التليفون طويل واسم البروسيسور طويل واسم السماعات طويل، يعني حاجات كتير قوي، لكن انا ايه اللي هيخليني اقعد 48 يوم عامل التليفون ستاند باي وبالبطاريه الممتازه وبالكاميرات الحلوه جدا اللي نازله في التليفون، وكمان مع البروسيسور القوي؟ اعتقد دول اكتر 3 مميزات ممكن يخلوك تفكر تشتري التليفون. يعني لو انت بتفكر تشتري التليفون هتشتريهم عشان خاطر ال3 مميزات دول، وما اظنش هتشتريهم عشان خاطر السماعات اللي بتنزل معاه. مريح جدا في الايد، الماسكه بتاعته كمان الفينجر برينت سريعه. وزن التليفون حوالي 200 جرام، وزن كويس، والظهر بلاستيكي. انت مش محتاج له كفر لان هو كله بلاستيك، يعني لو وقع منك. التليفون بيجي بواجهة ريلمي المخففة اللي هي تقريبا نفس الايكونز بتاعت جوجل، مش اكتر من كده، وسريع. يعني لو غيرت كده وعملت مالتي تاسكينج ما بين انك تدخل على ابلكيشن وتخرج وتدخل على التاني وتخرج وتدخل على التالت وتخرج، اعتقد ان انت مش هتبقى متضايق. يعني في البطء البسيط اللي هو بتاع الفئة السعرية دي. الجهاز بيجي ب3 سلوتس فاضيين ل2 نانو سيم كارد و1 مايكرو اس دي. السي 25 بيجي بسكرين بروتكتور ملزوقة على التليفون، والنتورك بتاعته ما فيهاش اي مشاكل ولا مع اي شبكة ولا في اي مكان. وفي نهاية الحلقة ما تنساش تشترك على القناة عشان تشوف الفيديوهات الجديدة وتدعمنا بلايك. اشوفكم في الحلقة الجاية، سلام. احنا اتحمسنا في الفيديو ونسينا السماعة دي.